الخدمة اللي قلت لكم راه الخدمة falso zéro. هذه هي الخدمة ديال نركب الزليج اللي هو الليزر اللي كيتخدم بال colle خاصة ديالو بيضاء وما كيخدموها بالسمه وبالمشطه وحده. شوفوا الخدمة كي دايرة، شتو تجيب واحد الانسان اللي غادي يخدم ليك وفي الاخر غيدير لك هذه الخدمة هذه. ولو انك انت ما عارفش، خصك هو اللي غادي يعرفك، يقول لك يا ودي هذه الخدمة كيفاش كتمشى، ها كيفاش خدامه كيفاش. وشوفوا دابا الخسارة كيفاش، شوفوا الزليج كيفاش كيتقلع من بلاصتو بحال الا راه غير محطوط تماك. شتو راه خدم بالسيمه وال colle مخلطه. علاش ما يديرش ال colle البيضاء خاص ديال هذيك الزليج باش غادي تنشف وجوج مشطات. وشوف الخدمة كي دايرة. راه المشكل كبير الاخوان، راه مشكل كبير، بنادم كيصدق فيه لا مول الدار لا معلم، والمعلم عارفين وكيخبيو وما كيقولوش الحقيقة. كارثة عظمى.